دعاء الإفطار. الحمد لله الحمد لله الحمد لله الحمد لله ملء السماوات وملء الأرض وملء ما بينهما وملء ما شئت يا ربنا من شيء بعد. اللهم صل على سيدنا محمد في الأولين وفي الآخرين، وصل عليه في الملأ الأعلى إلى يوم الدين. اللهم لك الحمد كله ولك الشكر كله وإليك يرجع الأمر كله. اللهم يا رب نستغفرك ونتوب إليك، نستغفرك ونتوب إليك. اللهم في هذه الليلة، ليلة عظيمة، ليلة قدر، اللهم في هذه الليلة نرجوك وندعوك ونتوسل إليك، وستبدأ هذه الليلة أن تغفر لنا أجمعين، وأن ترحمنا، وأن تسترنا، وأن تسترنا العام القادم، وتغفر لنا العام القادم، وترحمنا، وتغفر كل ما مضى وفات، تغفر الذنوب كلها. اللهم إنك عفو تحب العفو فاعف عنا، اللهم إنك عفو تحب العفو فاعف عنا، اللهم إنك عفو تحب العفو فاعف عنا. اللهم سامحنا الليلة، اعتقنا من النار، اللهم إنها ليلة عتق، اعتقنا من النار، اعتقنا من النار، أجب دعائنا الليلة يا رب، استجب، اعتقنا، اعتقنا. الله الله إنك عفو، إنك عفو تحب العفو فاعف عنا. آمين آمين، وصلى الله وسلم وبارك على سيدنا. دعاء الإفطار.